حضور الإمام محمود الشمالي وتميزه بالأداء والقراءة أكد للجميع بأن هذا الصوت سيبقى حتى النهاية، كيف لا وهو صوت العاصمة دمشق وإمام أحد مساجدها. ربكم ورب آبائكم الأولين بل هم في شك يلعبون. محمود الشمالي يحمل شهادة الحقوق والشريعة ويحمل إجازة في تلاوة وإقراء القرآن الكريم. يقف اليوم مع المتسابقين وكله أمل بأن يظفر بهذا اللقب الغالي. رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. هذا هو متسابقنا الأول في حلقتنا لهذا اليوم، وقد تركنا للمتسابقين كما ارتأت لجنة التحكيم أن يختار كل واحد منهم الآيات التي يريد أن يتلوها في جولته الأخيرة. أخونا محمود الشمالي من سوريا سيتلو لنا آيات من سورة النساء. تفضل أخ محمود. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما أصابك من حسنة فمن الله وما أصابك من سيئة فمن نفسك وأرسلناك للناس رسولا وكفى بالله شهيدا. من يطع الرسول فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول والله يكتب ما يبيتون فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند
غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. بارك الله فيك أخي محمود على هذه التلاوة. لا شك أنه احنا مستمتعين لو كانت التلاوة أيضا ساعات وساعات، لكن هكذا هو وقت البرنامج مقتطف. احنا كنا